محمد غدير، كلمة أخيرة توجهها لزوار موقع لونك. أول شيء أشكر جميع الزوار موقع لونك والإدارة موقع لونك على كل شيء سووه والتطور اللي سووا لنا إياه بالأتار المكسور، وأشكر أهلي وأصحابي وأقربائي وكل قرية بير المكسور على اللي دعمونهم ودعموني بكثير أشياء مو محسوس بيها، بس بكثير أشياء دعموني. وأوجه نداء لجميع اللاعبين اللي ببداية طريقهم، إنه أقول لهم لا يخافوا إذا بدهم يروحوا مع فرق كبيرة مثل مكابي حيفا، أبطال حيفا، أبطال تل أبيب، إنه لا يخافوا منه، إذا بدهم إشي ويجاهدوا عشان الإشي رايحهم يسووه، ما خص إنه إذا كان كبير أو مو كبير. ومثل بالعبراني يقولوا لكم إنه امترتين زوايا، وهذه هي، واللي بده اللي بده يصير يصير. بارك الله فيكم.